السطح هدي عن الاول، السطح كان شايل خالص. هو قفل. قفل المحل. لازم كانت الحكومة تتحرك في اي وضع يعني. ما تحطش بحساب مش هي. المفروض يتحركوا عندنا هنا اقل حاجة. يتحرك معلش. هنا اقل حاجة. ما ينفعش كده. مش هيقدروا من البلد كلها. صوت عامل زي الطيارة الطيارة اللي بتطير. انا طالع ببص في السماء اصلا، انا ببص في السماء بقول ايش في يا راجل؟ اسرائيل دخلت شكلها. والله صحيح. إيه عاجل. ببعتها لها على طول. احنا وقف خط الغاز راح اسرائيل. ممكن يوقف عندك كمان. ممكن يوقف لا ما عندك عشان بيجيناش. ما بيجيش هنا اصلا. ما هو ناخذ منه هنا. بيجي. ناخذ منه. هناك. لا ما ناخدش. ما ناخذش منه.